الجبلي هو اليوم فرحتك وفرحتنا، واهلا وسهلا فيك، شرفت الجبل. بس هذا الجبل بشار الاسد. في اسئلة كثير نحن انا كفراس سلوم بنسال عنها ببعض المجتمعات انه عن سلاح المقاومة، نعم نحن مع سلاح المقاومة.